السلام عليكم ومرحبا بكم في هذه الدورة الجديدة اللي غادي تكون على القناة ديالنا اللي هي قناة البرمجة بالدارجة. فهاد الدورة هادي اللي كانت يعني مطلوبة من عند بزاف ديال المتابعين اللي سبقوا صيفطوا لي بزاف ديال الرسائل، وانا خديتها يعني عن قصد لهذا الوقت هذا، يعني الوقيته ديال الصيف، حتى يعني يكون اكثر متابعة، حيت في الوقت ديال القراية فكيكون كاين اللي كيكون مشغول. فهاد الدورة هادي غادي تكون دورة ديال البايثون، اللي هي يعني من أشهر لغات البرمجة اللي كاينين في الوقت الحالي، بالإضافة للجافا سكريبت. فيعني غادي نشوفو البايثون وغادي نشوفو يعني كاع كل ما يخص البايثون، وغادي نساليو يعني بواحد البروجي فمازال ما حددتش شنو هو، لكن الوقت اللي غادي نوصلو فغادي نعرفوه ديالاش. يعني في هاد السلسله الاولى، فحيت هو يعني هاد الدوره هادي غتكون شويه طويله، حيت البايثون فيه بزاف، فكاين يعني بزاف ديال فكاين فيه بزاف ما يتقال، وكاين بزاف ديال فكاين لي زابليكاسيون يعني ديال الحاسوب، كاين الويب، كاين تشارتس ماتيماتيك وما الى ذلك، كاين artificial يعني intelligence. فهادشي كلشي كاين. فالمهم انا غادي نحاول ما امكن انني نقيس كل حاجه، ولكن في هاد السلسله الاولى ففقط غادي نشوفوا هاد العشرة ديال هادو اللي عندنا في هاد الليست هادو، كيف كتشوف انايا نشوفوا فقط هاد العشرة هادو، ومن بعد عاوتاني غادي ندوزو للحاجه رقم جوج اللي هي غتكون الليست الثانيه اللي غيكون فيها حوايج اخرين. فغادي نبداو اول حاجه بواتيز بايثون، يعني شنو هو البايثون. من بعد غنشوفوا علاش البايثون، نشوفوا كيفاش نانستاليوه، نبداو في اول يعني كود ديالنا بايثون، نشوفوا شنو هو الريبل، غادي نشوفوا شنو هما الداتا تايبس، يعني لي تيب ديال لي فاريابل، سترينغ، نمبر، فلوت، بوليان. من بعد غنشوفوا الكونفرسيون، كيفاش نحول من سترينغ لانتيجر وما الى ذلك. من بعد نشوفوا لي زوبيراتور ولا الاوبريتورز، يعني كيفاش ندير الزائد، الناقص، الضرب وغيرها. فالكونكاتيناسيون، كيفاش نجمع ما بين جوج كلمات. واخيرا غادي نشوفوا الليست، يعني في هاد الليست يعني في هاد السلسله الاولى ديال هاد لي فيديو هادو غيكونوا 10 ولا كل وحده غيكون فيها فيديو، يكونوا 10 ولا 11 ولا المهم في هاد النواحي هادو. ومن بعد غادي ندوزو لحوايج اخرين اللي هما عاوتاني الفونكسيون، بعدا نشوفوا يعني if else while و for و function و arrays و class، وهي ماشية يعني مازال كاين. فهادي يعني يعني غير انا بغيت يعني نقسم على كل مرة، يعني ندير واحد لا ليست يكونوا فيها يعني الحوايج اللي غادي نشوفوهم. فغادي نبداو يعني اول حاجة، فهي يعني بعدا شنو هو البايثون. فالبايثون هو يعني واحد اللغة ديال البرمجة، يعني هي بروغرامين لانجويج ولا لغة ولا لونغاج بروغراماسيون، اللي كان طورها واحد السيد سميتو غايدو فان روسوم. فهاد السيد هذا اللي هو هولندي، وكان خرجها سنة 1991. فهي البايثون يعني في الاول يعني فاش خرجت فما كانتش يعني عندها شي شهرة اللي هي كبيرة. فمن بعد في هاد السنين الاخيرة خصوصا يعني فين ولات كتستعمل في الامور اللي عندها يعني علاقة بالذكاء الاصطناعي وغيره، فهي يعني عاد تشهرت مؤخرا. فهي طلعت يعني لواحد النيفو اللي هو يعني ولات يعني ما بين الاوائل. فهي والجافا سكريبت فتقريبا يعني نفس النيفو. فاحنا قلنا يعني السيد اللي طورها فهو هذا السيد هذا غيدو فان روسوم، اللي هو هولندي. فممكن الا كان عندك تويتر فممكن انك تتابعو تابونا عنده، تبقى تشوف يعني الجديد ولا شي حاجه الا زادها ولا داكشي اللي يعني اللي. فهو عنده 63 سنه. وبالنسبة يعني فاش كان ممكن أنني نستعمل البايثون، فممكن أنني نستعملها في الديفلوبمون ويب، يعني نطور ديزابليكاسيون ويب بحال هكدا، تقدر تصاوب موقع ولا هكدا.
ممكن ايضا انك يعني تستعملها في السوفتوير ديفلوبمنت، يعني التطوير ديال لي زابليكاسيون اللي كيخدموا في البيسي. ممكن ايضا انك تخدمها تخدم بها في الماتيماتيكس، يعني في الرياضيات. وممكن انك تخدم بها في الاخر في التشارتس، هما هادوك يعني داخلين حتى في الماتيماتيكس داكشي ديال يعني ديال لي ستاتيستيك وغيرها. واخيرا ممكن تستعملها ايضا في الاي اي، يعني في الذكاء الاصطناعي، في الارتيفيشال انتليجنس، يعني الذكاء الاصطناعي. فممكن ايضا تخدم بها، فهي يعني كتستعمل اكثريه يعني في هذا الشيء. فاحنا كلشي غادي نحاولوا اننا نطرقوا له يعني ما امكن، وغادي نشوفوا المهم كل حاجه غنشوفوا منها حاجه. فدابا فين وصلنا؟ قلنا واتس بايثون، وقلنا واي بايثون. فعلاش بايثون؟ فبايثون حيت هو يعني كيخدم في اي بلاتفورم بغيتيها، فهو كيخدم فيها سواء ويندوز سواء ماكوس سواء لينكس وغيرهم. ايضا حيت بايثون فهو سامبل، يعني السنتكس ديالو سامبل وما كتحتاج شي حاجه اللي يعني كثيره باش تتعلمها، فهي سامبل دغيا ممكن انك تتعلم. ايضا البايثون يعني السنتكس ديالو كتمكنك انك يعني تكتب ديك بروغرام بعدد يعني يعني بكود اللي هو قل، يعني دو مور ويد ليس كود، يعني كتكتب اكثر، يعني كتصاوب اكثر باقل كود. وممكن انك يعني عكس اللغات الاخرى. وممكن ايضا ان يعني انه يعني تخدم بالكسميتو بالانتربريتر ولا بحال هكذا. المهم هو الكومبيلاتور اللي كيمكنك من انك تيكزيكوتي الكود يعني في بلاصه بلا ما تحتاج انه يعني تكتب الكود فكتيكزيكوتيه. وايضا يعني هي واحد اللغه اللي كتعتمد بشكل اساسي على لوريونتي اوبجي، يعني الاو بي بي ولا يعني البي او يعني البروغراماسيون اورينتي اوبجي، فكتعتمد عليها بشكل كتير. فغادي نشوف كلشي هادشي يعني في الدور هادي. فنتمنى انه يعني الحاجه يعني اللي غادي تساعدني بها فهي شويه ديال البارطاج مع شويه ديال الجيم مع شويه ديال المشاركه مع الاصدقاء، باش شويه يعني نزيدو يعني نافونسيو شويه، نهزو لاشين شويه طلع الفوق، حيت كنظن بان راه كتستحق انها يعني تطلع شويه الفوق. وهذا الشيء يعني غيجي يعني غير يعني الا تعاونتي معنا بالبارطاج. فغادي نوقف هنا وغادي نشوفوا في الجزء القادم فين غادي نشوفوا اول حاجه اللي هي انستاليو البايثون. فنشوفوا في الجزء القادم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.